اي يابا والله ايام كان ال memes بكل مكان. هسه وين تحصل لك memes؟ اقول لك ماكو، هسه الانستا فارغ، التيك توك فارغ. هسه نريد نشوف شنو شيء بزونه عتوي مدري شنو، كلب يركض. شنو كلب يركض؟ هسه هم اخذوهم كلهم، احنا وين طحنا بواحد مضحكة؟ لو خلينا بس واحد نضحك عليه على الاقل ميم شوية. اي والله صدق ما ضل شيء يضحك. بس بزونه تعزف. بيانا معزوف.